مساء الخير ومولانا الكرام، مساء الخير على احلى مشاهدين المشتركين في قناة عالم الاجهزة الكهربائية. والنهاردة رجعنا لكم في فيديو جديد وريفيو جديد. والفيديو بتاع النهاردة معانا غسالة ملابس اوتوماتيك من فريش 7 كيلو 1000 لفة لون سيلفر. هنتكلم عن اهم مميزاتها وامكانياتها ومواصفاتها. بالمناسبة الغسالة دي ايطالي، تجميع ايطالي كلها يا جماعة. هنتكلم عن مميزاتها وعيوبها وطريقة تشغيلها بطريقة سهلة وبسيطة جدا. بس خلينا الأول نشكر كل الناس اللي بتدعمنا في القناة باشتراك أو تعليق أو لايك. وبقول للناس اللي لسه أول مرة تشوف فيديو النهاردة انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد من فيديوهاتنا وريفيوهاتنا. أول حاجة عندنا الأربع مسامير دي اللي في خلف الغسالة لازم نفكهم الأول يا جماعة علشان خاطر نشغل الغسالة ما يحصلش أي مشكلة في الغسالة. طيب احنا ركبنا الغسالة وهنعرف تشغيل الغسالة ازاي. اول حاجة بحط الملابس جوه الغسالة، لازم اسيب قبضة ايدين ما بين الحلة من فوق والملابس من تحت عشان خاطر الملابس تكون مرتاحة جوه الحلة. عندنا باب الغسالة بيتقفل نظام ضغط، عندنا يد في الباب من الداخل بنفتحه بيفتح معانا بالطريقة دي سلس جدا. عندنا ده درج المسحوق، عندنا هنا درج رقم 1 ودرج رقم 2. رقم 2 ده الاساسي اللي هو الوسط اللي هنحط فيه المسحوق، ورقم 1 ده اللي هو لو حابين نعمل غسل اضافي. تمام. انما درج 3 اللي هو بتاع الزهرة معطر بيتحط في المكان ده. عندنا الفلتر اسف درج المسحوق ده لو حابين نفكه ننضفه فيه بنز اهو، بضغط عليه كده بنخلعه بنغسله او بننضفه، بيركب في مجرى تاني جوه كده. معلش بصور وانا شغال. تمام. بركبه في المجرى واضغط عليه لجوه بالطريقه دي بيتقفل معايا سهل جدا. يلا بقى نشوف نظام البروجرام بتاعها والبرامج بتاعتها. فيها اكتر من 15 بروجرام الغساله دي يا جماعه. الغساله دي على كارتة نظام تشغيل التايمر، بنثبت النقطه الحمراء دي في بدايه كل بروجرام. بتشتغل تغسل وتعصر وتعمل كل البرامج وتفصل اوتوماتيك وهي ثابته مكانها. تمام. عندنا اول برنامج اللي هو البرنامج الملابس القطنيه دوت، بنظبطه. هو بيختار لي اوريدي درجه الحراره مع نفسه 60، لكن انا ممكن اعلى بيها 90 او ممكن الغي درجات التسخين. كل ضغطه بيعلى لي درجه بالتسخين. يبقى على حسب نوع الملابس اللي بتحطها تختار درجه الحراره. تمام. ده بالنسبة لدرجة الحرارة. اما بعد كده عندنا بروجرام الكثيف التاني برنامج، وده بروجرام الكثيف بيختار له برضو درجة الحرارة 60، ولكن ممكن انا اعلى بيها لحد 90 درجة وممكن الغي درجة الحرارة برضو. بيديني اوبشن ان انا اختار درجات حرارة. وبالنسبة لمفتاح العصر اللي هو ده بيختار لي 1000 لفة او ان انا اضغط 800 او 500 او ان انا الغي العصر نهائي. تمام. ولكن هو مختار لي 1000 لفة. بعد كده عندي بروجرام الملابس الصناعية دوت. تمام. ده بيختار لي درجة الحرارة لحد 60. ده برنامج سريع بس هنشوف الاول الصناعي بالنسبة لاختيار العصر واختيار درجة الحرارة. تمام. الصناعي ده اللي هو الهدوم اللي داخل فيها بلاستيكات اكتر او الملابس اللي داخل فيها بلاستيكات اكتر، بيدينا من 0 لحد 60 درجة حرارة. البروجرام ده مش بينفع اوصل بيه 90 درجة. اما بعد كده ده برنامج الغسيل السريع، وده اصغر برنامج في الغسالة او اسرع برنامج في الغسالة، بيديني نص ساعة ودرجة التسخين لحد 30 درجة فقط. اما بقى بالنسبة للعصر بيديني 1000 لفة او 800 او 500 وان انا الغي العصر مفيش اي مشكلة. عندي بعد كده الذاكرة، ده برنامج بيختار لي درجة الحرارة لحد 90، وبرضه بالنسبة للعصر مش بيزيد عن 800. اسف بيزيد عن 800 بيوصل 1000 لفة او 800 لفة، ولكن هو مختار لي 800. عندي برنامج ايكو اللي هو الاقتصادي في الغسالة، ده برضو درجة الحرارة بيوصل اخرها 60. عامة بص يا جماعة في الغسالة ديت متاح لي اوبشن ان هو كاتب لي درجة الحرارة جنب كل بروجرام مش بيتحداها. تمام. عندي بعد كده برنامج الملون. تمام. وده بيوصل درجة الحرارة 60، وانا منصحش بدرجة الحرارة 60 دي ما تشتغلش بيها، تلغي التسخين نهائي. لو الوان بتبهت الوان ثابتة اخرنا 30 او 40 درجة، مش هنزيد عن كده عشان الالوان ما تبهتش وتعمل مشكلة. انما في العصر ممكن ننزل ل 800 او 1000 مفيش اي مشكلة.
عندي بعد كده ملايات السرير، وده برنامج بيوصل درجة التسخين معايا لحد 60، والعصر بيختار لي 800 لفة. بالنسبة للرقيق تمام بيوصل لي درجة الحرارة لحد 40 فقط، وانا ما بفضلش ان انا ازيد عن 30، ومختار لي 800 لفة. لو جيت اختار انا ال1000 لفة مش هيجيب لي 1000 لفة، اخره 800 لفة في البروجرام الرقيق، لان مش محتاج عصر جامد عشان الملابس ما تبوظ. بعد كده عندي الملابس الرياضية. الملابس الرياضية برضو اخر درجة الحرارة 40 تمام، والعصر بتاعنا مش بيزيد عن 800 لفة برضو في برنامج الملابس الرياضية. ده الستاير. بعد كده أصواف الستاير انا بختار بيه درجة الحرارة، كاتب لي هنا لحد 40، اخرنا 40 درجة في التسخين. ممكن انزل ولكن مش هينفع ان انا ازيد عن الدرجة بتاعتها، والعصر برضو مش بيوصل لي 1000 لفة، اخره 800 لفة. بعد كده الصوف برضو بيديني درجة حرارة اخرها 40 درجة، وما فضلش ان انا اشتغل 40، برضو هشتغل اقل، ولكن العصر بيوصل ل1000 لفة في البروجرام عندي بعد كده بروجرام حساسية. ده بروجرام في ناس كتير بيكون عندها حساسية، مش بينفع تغسل ملابسها مع ملابس حد تاني، فبالتالي بتشتغل على بروجرام الحساسية. ده بيوصل درجة التسخين 90 عشان التعقيم فيها. اما بعد كده برنامج شطف بنسميه بروجرام خاص، وبعد كده برنامج دوران تجفيف اللي هو العصر تمام. ده بالنسبة للبرامج، انما لو اخترت اي برنامج شطف او عصر مش بيجيب لي درجة حرارة. طيب مثلا احنا اخترنا ملابس قطنية تمام عشان نجرب الغسالة نوصل بيها درجة الحرارة 90. عندي ده مفتاح تأخير الوقت، هقول لك هتشغله ليه او ما تشغلوش. ضغطة واحدة كده بيجيب لي الغسالة بعد ساعتين كده هتشتغل، بعد 4 ساعات، بعد 6 ساعات، بعد 9 ساعات. وفي الغالب لو حضرتك هتشغل على طول مش محتاج ان احنا ننور لمبة تأخير الوقت، ده هنطفي اللونات كلها. عندي بعد كده دوران العصر، هو اوريدي مختار ل1000 لفة وكويسة ل1000 لفة. عندي بعد كده ده مفتاح اللي هو لو حابين نقلل شطفة او نزود شطفة بالنسبة للغسالة بيزود البروجرام. عندي بعد كده الزرار اللي بعديه مش محتاج اشغل حاجة اضافية او اقلل. عندي بعد كده مفتاح الستارت، اضغط عليه ضغطة الغسالة تبدأ تسحب مية. اللي تحت مفتاح الستارت ده مفتاح التأكيد للبرامج، وممكن نقفل الزراير بيه برضو. عندنا هنا ده فلتر الطرمبة. الفلتر ده بيتفك يتنضف باستمرار كل اسبوعين، انما بطاقة الكفاءة اعلى كفاءة واقل استهلاك كهرباء بالنسبة للغسالة. ده الفلتر بتاع الطرمبة يتنضف باستمرار. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اللي محتاج يسأل على اي حاجة يسيب لي تعليق تحت وانا هرد على كل الناس، واللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك في القناة ويفعل زر الجرس. ويلا سلام على احلى مشاهدين.